ناس مكناس كلكم عجبكم اختي المحل ديال اجي تكساي ب 100 درهم ياك؟ انا رجعت لكم اختي، راه شتا جابت الجديد، رجعت نصوروا لكم. جابت هذا النهار هاد les ensembles، هاد الموديلات ديال البنيتات الصغار، انا غندخل نوريهم لكم. وهادو زدت منهم حتى هما هاد les trois pièces ديال الدراري الصغار د العيد، غندخل نصور معكم وتشوفوا شنو كاين. هانتوما البنات، ها هو الجديد هذا النهار، الكيطمات. جبت لكم كويطمات، الناس بزاف كيسولوني على الكيطمات. هادو كيطمات deux pièces فيهم، هانتوما كيفاش كتجي طويوله بالسروال ديالها بالجويبات، فيهم les tailles كاملين وفيهم les couleurs. ها اللوينات اللي دابا disponibles غنوريه لكم. وكاين هذا اللون هذا وهذا ال marron وهذا اللي ملبس الماكان فوق. هانتوما البنات راه فيهم les tailles. هانت اختي، هادو قلتي لي شحال؟ 100 درهم. 100 درهم. هانتوما غير 100 درهم solde. يلا غير اللي ما بغاتش تلبس. ها البنات، هادو القويمجات عاوتاني، هادو هما اللي عجبوكم، قلتوا لي واش فيهم اللوينات، فيهم les tailles؟ فيهم اختي les tailles وفيهم اللوينات. هادو solde imbattable هاد النهار، هادو ثمنهم لا يناقش. هانتوما البنات، ها اللوينات اللي فيهم، هادي فيهم هاد المخضر والكحل. هادو قلتي لي 80 درهم؟ 80 درهم. حتى هادوك اللي حداهم؟ كلشي 80. اي قميجه كتشوفوها هنايا 80 درهم البنات. ها انتم غير 16. سولوني بزاف على ال pack ديال السجاده، راه باقي عندها disponible، راه دائما كتجيبو، يعني واخا يتسالى كتجيبيه ياكي؟ واخا يتسالى كتجيبو، راه كتجيب les couleurs كلشي، راه كاينين بزاف ديال اللوينات. غير هادشي دابا اللي لقيت هنا disponible، راه تبارك الله ما شاء الله كيطيروا. السجاده قلتوا لي زعما قداش السجاده؟ ها انتم شوفوا السجاده، تبارك الله راه كبيرة ماشي صغيره. ها انتم البنات، شحال تكون فيها هذه تقريبا في الطول؟ العبار ديال اي سجاده. المهم زعما راه كبيرة ماشي دوك الصغيورين، وتا الثوب ديالها زويون. ها انتم كاين السجاده، كاين المصحف ياكو، وكاين هذا تسابيح. هذا ال pack داير 100 درهم ياكي؟ وراه فيها البنات كاينين les couleurs disponibles، كاين بزاف د اللوينات كما قلت لكم. هادشي اللي لقيت دابا. حتى هاد الكسيوات هادو ديال البنيتات الصغار حتى هما 100 درهم ياكي؟ هادي 100 درهم بالجيلي ديالها هكذا ensemble، راه فيهم les tailles. ها انتم اختي، من شحال؟ من عامين حتى 10 سنين وقت 10 سنين. ها انتم من عامين حتى ل 10 سنين البنات، راه موجودين، باقا ال quantité ولكن ماشي بزاف اللي سبقت. ها انتم البنات اللي كيبغيو العبايات، هادو عبايات ديال الصلاة ياكي؟ بحال الصلاة الخروج دابا رمضان. ها انتم البنات، بقى هادي فيها جوج ديال اللوينات، فيها هاد الشيبي وفيها هاد ال rose fuchsia ياك؟ كاين واحد الموديل اخر حتى هو نفس الثوب ولكن ديكور اخر. ها انتم كتجي فيها هاد ال pli هنايا اللي كتكون عندها كريشه باش ما كتبانش، باش ما كتفرش la taille. هذا ال orange صافي، هذا راه فيه حتى هو. وبقات هاد العباية هذه حتى هي ديال الصديفات، راه بقى فيها غير هاد اللون هذا. ها انتم كيفاش كتجي فيها الكميمات serré ب élastique، بقى فيها غير هاد اللون ياكي؟ فيهم خلاص les tailles. والعبايات ديال الصلاة راهم ما بقاوش بزاف، بقاو غير واحد ربعه ديال الحبات. البنات قلتوا لي صوريهم لي، انا نوريكم اللوينات اللي بقاو فيهم، هي غتوريهم ليا. بقى هاد الخضر ياكي؟ ال marron، وكاين هاد le vert تا هو بحال الزيتي، وهاد اللون هذا بحال الموطارد بحال ياكي؟ هاد ربعه الحبات. هما حبيباتي غنبدا معكم بهاد le modèle هذا ديال القميجه في ال carreau ياك؟ هادي سخيخنه cachemire، cachemire هاد الثوب. هادو راه دايرة لهم ال solde البنات غير 90 درهم. ها انتم، يلاه البارح صورتهم لكم 100، اليوم دارت لهم 90. يلا اللي جات الاولى تديها. غنوريكم. لا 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 لا، ها انتم راه جدادين، ها هي راه غير liquidation صافي، حيت اختي غير المتتبعين ديالي. ها انتم cadeau ديالكم. شوفوا ها انتم، غنوريكم les couleurs اللي بقاو لها هنايا، راه كاين اللي طويلة وكاين اللي قصيرة، و les tailles خلاص ما بقات لها حبه حبه، داكشي علاش liquidation. ها انت اختي، ها زويونين، واللي عجبتها شي حاجة تسكرينيها وتقول لها من taille فيها، ولا اجي المحل قيسي، حيت هما واخا فيهم les tailles كيجيو وافيين حيت oversize ياك؟ كيجيو كميمات نازلين زويونه كتنزل. هادي طويلة شويه. ها انتم غنوريكم موديلات كاملين البنات، كاين هما فيهم، كاين اللي فيهم الحزام، كاين اللي ياكي؟ كاين فيها الحزام وكاين اللي ما فيهاش. اييه، ها انتم فنيونين، راه بحال ديالي النيت اللي خديتها البنات. ها شو ديري لها هكذايا هاكا. هذه فيها الصفة. زوينة هادي عجبتني، عرفتي شحال سخيخنا هادي بحال ال manteau فنه. عاود كاينين حتى les manteaux ياكي؟ كاينين المونطويات هذه. هادي زوينه، هادي اللي كيبغي هكذا شي حاجة طويلة مستوره، ها هي كاينه disponible. مونطويات حتى هما 90. هما 90. انت اختي 90 درهم، يلا غير اللي ما بغاش تلبس. بقاو غير شي حبات قلال. ها انتم نوريهم اللوينات اللي بقاو فيهم، ها ال marron الكرونه، بقى هذا المخيضر هذا جاي بحال الكيمونو مفتوح طويل. ها انت اختي 90 درهم، يلا اللي عندها تلبس اللي ما عندهاش تلبس. كاين هادو بحال الكيطمات ياكي؟ انتم كاين هذا le modèle عاوتاني حتى هو قلتي 90 درهم. حتى هو 90. حتى هو 90. وريني الشكيلات الاخرين. ها انتم هذا فيه السكاي، فيه القبيب من اللور وبسنيسله حتى لتحت. كاين الكيطمات، الكيطمات غنوريهم لهم بالزربه ياك باش يبانوا كاملين في la story. هادو كيطمات. زويونه هادي. شوفوا البنات، ها انتم هادو هادي بالسروال ولا كيفاش؟ هادي بالسروال. ها انتم اختي كيطمه بالسروال ديالها 90 درهم. يلا شوفوا شحال فنه، شوفوا التويب، شوفوا الكميمات. هادي هي بالسروال. شوفوا ها انت كيطمه طويله، راه زوينين. خصكم تجيو تقيسوا الثوب كي داير باش تعرفوا، راه غير liquidation هادشي، غير solde، ما تلقاوهاش بلاصة اخرى بهذا الثمن. هادي حتى هي. اه حتى هادي زوينه. شوفوا كيطمه طويلة فنه 90 درهم يا اختي. غتلقاوني مفرشه برا كنبرح 90 درهم. ها انت هادي الاديداس. الكيطمات موجودين، سولتوني على الكيطمات حتى هما راه كاينين. ديك المرة ما صورتهمش ولكن غير ما كنتش شايفاهم. دايرة بحال كيطمه طويلة ياك، بحال جلابه قصيره، المهم بلا سروال. اها حتى هادي 90. حتى هادي 90. ها انتم البنات هذا النهار غنفتحكم هميزه ديال 90 درهم. ها انت كيطمه هادي بالسروال. هادي بالسروال. شوف يا اختي، انت اللي كيبغيو كيطمه الطوالين بالسروال 90 درهم. ها انت هادي كيطمه. حتى هادي كيطمه بالسروال. يلا ولكن البنات زربوا، اللي جات الاولى راه تلقى تاخذها. عرفتوا راه تبارك الله داكشي اللي تعطلات ما غتلقاش، داكشي كيمشي. حتى هادي بالسروال ديالها. ها هي زويونه. هاد النهار جبت لكم غير الكيطمات، قلت لي كيطمات. ها انتم اختي ها الكيطمات، او فنيونه هادي. شوفوا اللوين شحال فن بالسريول ديالها طويوله. ها انتم البنات عندها حتى هاد الكيطمه بيجاما، تقدري تلبسيها في الدار، تقدري تخرجي بها، جاية سخيخنه ياكو وخفيفة في نفس الوقت، اللي ما كيبغيش داكشي ثقيل ويكون سخيخن. حتى هادو قلتي لي 90 درهم. 90 درهم. فيها deux pièces. ها انت بالسريويل، ها انت اختي les détails، ها كما الكميمات كما من التحت. السروال بالجياب. اييه والسريويل فيه الجياب. ها les couleurs اللي بقاو فيهم، بقات فيها هادية كيف هاد الخضر وال gris وال gris. وهاد البيج. البيج والكحل. والكحل. ها انتم البنات بقاو غير هاد 4 البياسات 90 درهم. ها انتم البنات هاد ال body هذا جاي بحال الشكل ديال ال body بالصوف، هو رطيطب في نفس الوقت. هادو راه دايرة لهم liquidation غير 70 درهم ياكي، 70 درهم. وفيها واحد 3 ديال les couleurs. ها انتم كاين هذا وهذا والاخر. المهم هاد جوج هما اللي حدايا دابا. ها انتم راه غير 70 درهم هادو غير solde. ها انتم لقيتها حتى دايرة ال solde حتى في هاد الكسيوات هادو الطوال ياكي ديال هادو، راه بقات لها حبه حبه من كل taille ولا جوج، داكشي علاش دارت لهم liquidation. هادو قلتي لي 90 درهم. 90 درهم. اي حاجة البنات تشوفوها هنايا 90 درهم في هاد le côté. ها انتم حبيباتي شوف طويولين، ها فنين هادو سخيخنين، كلشي 90 درهم. هادي راه فيها les couleurs. شوفوا هادي اللي كيبغيو داكشي طويل، المحجبات نوريهم هاد le côté عاوتاني هاد الجنيب. ها انت شوف شفتوا البنات، انا نوريكم نعاونها ثقالين ياك. هادي بالجيبه قلتي لي، هادي الفوقاني وتحسني ب la jupe. اها هادي عاوتاني بالسميطه شفتوها، هادي بالسنيسله. هادي جلابه. جلابه. المهم اي حاجة شفتوها هنايا هادو كاملين liquidation غير 90 درهم. ها انتم حبيباتي حتى هادي جليليبه بالجويبات والقب 90. العشاق ديال البخور اختي، ها انتم عندها البخور هادو لقيتها هنا دايرة لهم غير solde، غير liquidation 80 درهم. هما normalement كتبيعهم ب 100 ياكي، normalement كديرهم 100 درهم، غير هاد الحبات اللي بقاو لها هنايا داير لهم 80 درهم. ها انتم كاين عاشق العود، بخور عود مود، هاي راه الباكيه الكبيرة، سمو العود، كاين بخور النفيس عود، هذا راه معروفين، وكلمات صافي. هادو اللي بقاو هادو البنات 80 درهم، ها هما 80 درهم la boîte غير liquidation، غير هاد الحبات اللي كاينين هنايا، يعني ملي غادي تجيب الجديد غادي يكون ب 100. وعندها حتى ال pack ديال مسك الطهارة حتى هو متوفر. هذا بشحال قلتي لي؟ 100 درهم. هذا 100 درهم البنات، ها هو حتى هو راه غير solde 100 درهم. ها انتم ها ال pack شنو فيه، فيه هادو كاملين وكيجي بحال هكذا في la boîte ديالو 100 درهم. ها انت اختي اللي بغات تديه cadeau، اللي بغات لراسها تبرع راسها. البنات الحويجات ديال الدراري الصغار اللي هضرتو عليهم على عند اجي التكساي العيد راه جايباهم بالحق ابتداء من نهار الاربعاء غيكونوا disponibles. راه جايبه موديلات زويونين، عرفتوا داكشي فن. خليكم اختي مع ستوريات و 100 درهم، يعني ما غاديش تزيد الثمن. وكاينين les modèles، انا غادي نعطيكم فكرة على les modèles اللي غادي تجيب. اللي عجبتها شي حاجة تسكرينيها وتواصل معاها. ها انتم البنات هذه الروامزين ياكم، ها الروامزين خلاص بانت لكم الروامزين، عرفتوا الهبطه ديال الروامزين. غادي تجيو فين كاين هاد بنك اوف افريقيا، قبالتو مباشرة غادي تلقاو كاش بلوس ياكم. كاش بلوس كاينه واحد القهوة هنايا، واحد القهوة هي في حدا الروامزين. كاين هنايا هاد كيقولوا له سوق الصباط ياك البنات. ركزوا مع النعت مزيان، ها هي مكتوبة سوق الصباط. راه الا درت غنلقى en face معايا بنك افريقيا. سوق الصباط غتدخلوا معاه نيشان directement ياكم. ونحاول نوريكم فين، غير قبالة الباب بالضبط، قبالة الباب مباشرة راه هو المحل، مكتوبة فيه اجي تكساي. صافي البنات، راه هو المحل فيه اجي تكساي. صافي عقلتو.